Donc, d'abord, Inch'Allah, نمشيو la correction de l'exercice numéro 5. Donc, on a soit f, la fonction numérique définie sur l'intervalle moins 1 plus l'infini par fx égale à racine carré de x plus 1. La première question, on a calculé f' de x pour tout x de l'intervalle moins 1 plus l'infini. La deuxième question, on a calculé f seconde de x pour tout x de l'intervalle moins 1 plus l'infini. La troisième question, on a étudié la concavité de la courbe de f. Alors اول حاجه يعني واحد الملاحظه ما عرفتش واش كاين شي واحد فيكم لاحظها ولا لا. شوف هنايا في هذا الانترفال هنايا موان 1 داخله يعني الانترفال من هنايا مشدود بالحق. هنايا في اف بريم في هاد لا كيسيون اف بريم عندنا مفتوح وفي اف سكوند ميم شوز عندنا هنايا الانترفال مفتوح. دونك علاش هنايا كاين مشدود وهنايا تفتح. هنايا مشدود علاش حيت هاد الانترفال هو الدومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون. دونك لاحظوا مزيان نعمل معكم هنايا. دونك عندنا اف اكس ايغال راسين دو اكس بلس 1. دونك الدومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون قلنا اكس ابارتيان ار تيل كو. شنو كتعرفوا على لا فونكسيون اللي كتكون داخل راسين يعني في بحال هاد الشكل هذا. دونك شنو كنعملوا هاد لا فونكسيون اللي كاينه داخل راسين خاصها تكون سوبيريور و ايغال ا 0. علاش سوبيريور و ايغال ا 0؟ حيت هاد لا فونكسيون عندنا في البسط ماشي في المقام. لو كانت هاد لا فونكسيون في المقام يعني مثلا بحال هيدا، لو كانت مثلا بحال هيدا 1 سور راسين ديال اكس بلس 1، في هاد الحاله كنا نعملو هنايا سوبيريور ستريكتومون ا 0. علاش؟ حيت كاينه في المقام، ما خاصوش يكون المقام كيساوي 0. دونك هنايا واخا تكون كتساوي 0 ماشي مشكل حيت ما كايناش في المقام. دونك هنايا ايغال عندنا x appartient à tel que x supérieur ou égal à moins 1. علاش؟ حيت هاد 1 كنردوه لجهه اخرى دونك يرجع moins 1. دونك هنايا df ايغال عندنا x supérieur ou égal à moins 1. شنو كيعني هذا؟ يعني اصغر قيمه يقدر يديها x هي ناقص واحد. اصغر قيمه هي ناقص واحد وعندنا اكس كبير على ناقص واحد. دونك شنو غيكون هاد الانترفال؟ شنو غيكون هاد الدومين ديفينيسيون؟ يعني كنبداو من موان 1 حتى بلس لانفيني حيت اكس كبير على ناقص واحد. وهاد موان 1 واش داخل ولا ما داخلش؟ غيكون داخل. علاش؟ حيت عندنا او ايغال. دونك بيان سور هنايا لانفيني غيكون مفتوح. دونك بالنسبه ل اف بريم اي اف سكوند ديك الساعه نشرح لكم علاش فتحنا هاد لي دو انترفال. دونك دابا نمشيو ل اف بريم. دونك عندنا قلنا لا فونكسيون هي هذه اف اكس ايغال راسين كاري دو اكس بلس 1. الوغ اف بريم دو اكس ايغال دونك خاصنا نعملو لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون. دونك ايغال لا ديريفي ديال هاد النوع ديال الفونكسيون. دونك عاملين بحال هيدا الراسين ديال اف. الديريفي ديال هاد النوع شنو كنعملو؟ هاد لا فونكسيون اللي كاينه داخل راسين كنعملوها في البسط هنايا وكنعملو لا ديريفي وكنقسمو على 2 راسين دو اف. هذه هي الطريقه. دونك هذا كنعملو. دونك هاد القاعده هذا نطبقوها على هاد لا فونكسيون. دونك شكون هي لا فونكسيون اف هنايا؟ هي هادي. كنهضر على هادي، ما كنهضرش على لا فونكسيون يعني اون جينيرال هادي نو، كنهضر على لا فونكسيون اللي كاينه داخل راسين. دونك ايغال دونك هنا قلنا لا فونكسيون اللي كاينه داخل راسين كنعملو لا ديريفي. دونك بريم سور 2 الراسين ديال اكس بلس 1 ديال هاد لا فونكسيون اللي عندنا هنايا. الوغ لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون دونك كنعملو لا ديريفي ديال اكس هو 1. لا ديريفي دو 1 كيعطينا 0. علاش؟ حيت سي اون كونستانت. دونك كيبقى لنا 1 سور 2 راسين ديال اكس بلس 1. دونك هذه هي لا ديريفي بروميير او لا بروميير ديريفي هي 1 sur 2 racine de x plus 1. alors دابا نمشيو لا ديريفي سكوند f سكوند. alors باش نعملو هاد f سكوند هاد لا ديريفي اللي عندنا قبيله اللي جبرنا قبيله كنعملو لها عاوتاني ديريفي. يعني ديريفي ديال ديريفي يعني f بريم دو x بريم يعني ايغال 1 sur 2 racine ديال x plus 1 donc tout prime. الوغ هنايا كاين طرق بزاف يعني باش تحسبوا كل واحد وشنو يعمل. دونك انا يعني الطريقه باش كنت عملتها لكم يعني
في الجواب اللي كنت صرفت لكم انا هاد 1 سور 2 عملته بوحديتو، يعني فرقتها فحال عملت فحال هيدا. دونك هادي شنو هي 1 سور 2 فوا 1 سور راسين دو اكس بلس 1. هادي هي هادي ولا لا؟ يعني بحال فرقت هاد البسط على المقام. دونك 1 سور 2 فوا 1 سور راسين ديال اكس بلس 1. اصلا هذه هي هذه، حيت واحد في واحد كيعطينا واحد، وجوج في هذا المقام كيعطينا هذا. علاش عملت هادشي؟ باش هاد واحد على جوج نحسبها هي ك، يعني بلا ما نبقى حتى هاد جوج ندخلها في لا ديريفي وهذا. يعني كاين اللي كيدخلها ماشي مشكل، ماشي غلط، يعني تقدر هادي انطلاقا من هادي حسب لا ديريفي، ماشي بالضروري تعملوا بحال هيدا. دونك دابا هنايا شنو ولات لي؟ رجعت لي هنا بحال عندنا ك فوا اف. الوغ لا ديريفي ديال ك فوا اف كتساوي ك فوا اف بريم. دونك بحال هيدا ك هو 1 سور 2 فوا اف بريم. دونك ك هنايا هو 1 سور 2. دونك لا ديريفي نعملها غير لهادي وصافي، غير هادي. هاد 1 سور 2 نخليه كيما هو. دونك ايغال 1 سور 2. الوغ لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون، دابا هاد لا فونكسيون كل واحد شنو يعتبرها. كاين يقدر، يعني تقدروا تديو هاد 1 سور الغاسين ديال اكس بلس 1 هي 1 سور جي، اولا تقدروا تعتبروا بحال عندنا اف سور جي كيما بغيتو. 1 سور جي حتى هادي راه عندنا في الكور ديريفي ديال 1 سور جي. شنو هي جي؟ هي لا فونكسيون اللي كتكون عندنا في المقام اللي هي هنايا غاسين ديال اكس بلس 1. دونك شنو غتساوي هنايا؟ كنعملوا يعني القاعده ديال هذه هي موان جي بريم سور جي او كاري، بحال هيدا موان جي بريم سور جي او كاري. وكاين لا تعبر بحال هيدا، يعني بحال هادي هنايا اف هي 1. الوغ لا ديريفي ديال اف سور جي هي اف بريم فوا جي، دونك موان اف فوا جي بريم سور جي او كاري. دونك الطرق بجوج بهم فحال اللي داها هيدا اولا هيدا نفس الشيء فحال. الوغ انا كنظن نديها يعني 1 سور جي، وقلت لكم راه كتخرج الميم ريزولطا فحال. دونك باي وحده كتخرج نفس النتيجه. دونك هنا اذا اعتبرنا 1 سور جي، دونك قلنا لا ديريفي ديال 1 سور جي هي موان جي بريم. دونك غنعملو هنايا فوا موان جي بريم. دونك موان شكون هي جي؟ هي هادي. دونك غاسين ديال اكس بلس 1 بريم سور جي او كاري. شكون هي جي او كاري؟ هي الغاسين هادي ديال اكس بلس 1 او كاري. الوغ ايغال 1 سور 2 فوا موان، يعني هاد الموان هادي خلوها كما هي. الوغ ديريفي ديال الغاسين كما عملنا قبيله، ها هي هادي. دونك الديريفي ديالها قلنا هادشي اللي كاين داخل الغاسين كنعملو بريم وكنقسمو على جوج الغاسين ديال هادشي. دونك ايغال ان موان. دونك ديريفي، دونك غيكون عندنا هنايا المقام. دونك غيكون اكس بلس 1 بريم سور 2 الغاسين ديال اكس بلس 1 على هاد المقام اللي عندنا هذا هنايا. دونك على دونك الغاسين ديال اكس بلس 1 او كاري. دونك نقدروا ندخلوا هاد 2 يعني هاد الكاري هنايا. دونك يمشي لينا الغاسين وتبقى لنا اكس بلس 1. بحق شوفوا مزيان، هنا عندنا المقام هنايا، راه كاين المقام هنايا، كاين المقام جانا من هادي الديريفي ديال هاد لا فونكسيون. الوغ هنايا هاد الموان انا يعني نرجعوا لهاد الجهه. دونك ترجع موان 1 سور 2 فوا الديريفي ديال اكس بلس 1 هي 1. دونك 1 هاد المقام هذا، اولا نخليو بحال هيدا من بعد عاد يعني نرجعوا لتحت. دونك اكس بلس 1 دونك ايغال هنايا. دونك كتبقى لنا موان 1 سور 2. دونك شوفوا هنايا هادي عندنا 1 سور 2 راسين ديال اكس بلس 1 سور اكس بلس 1. دونك هي 1 سور 2 راسين ديال اكس بلس 1. دونك في المقلوب ديال هادي شنو المقلوب ديال اكس بلس 1؟ دونك هادي اكس بلس 1 راه بحال مقسومه على واحد. دونك باش نزولوا هاد الكسر هذا كنضرب في المقلوب ديال هادي. دونك المقلوب ديال هادي هي 1 على اكس زائد 1. دونك فوا 1 سور اكس بلس 1 اولا مباشره هنايا بلا ما نعملوا هاد هنا. دونك اكس
plus.